Bonjour tout le monde, bonjour encore, bienvenue sur ma chaîne. اليوم إن شاء الله غتكون la suite ديال الدرس ديال la continuité d'une fonction numérique. وصلنا في la partie 3 اللي هي la continuité sur un intervalle يعني الاتصال في واحد المجال. كنت كنصور لكم ما كانش داكشي كيبان دونك انني حاولت نديرو لكم في باوربوينت باش يبان لكم داكشي واضح. وكتبنا تردوا عليا في التعليقات الا كان هادشي واضح. مهم ما غاديش نعطيكم قوه الكتابه والديفينيسيون ولي بروبريتي، غادي نجيو نعطيكم داكشي اللي خصكم تعرفوا، داكشي اللي خصكم تخدموه بحال هكا في لي زيكزارسيس. واحد 5 ديال الانواع ديال لي فونكسيون خصكم تكونوا عارفينهم وحافظينهم بار كور، يعني ما خصكمش يكون عندكم فيهم مشكل. اولا لي فونكسيون بولينوم، كلشي عارف لي فونكسيون بولينوم اي كونتينيو سور لونسومبل ار. يعني باغ اكزومبل كعطاك اف دو اكس est égal à x carré plus 2x moins 1 راها كونتينيو سور ار. عطاك اف دو اكس كتساوي اكس راها كونتينيو سور ار حيتاش اكس حتى هي بولينوم دو بروميي دوغري دونك راها كونتينيو سور ار. عطاك اكس لا بويسونس 3 7 ا كونديسيون ان هذيك لا بويسونس خصها تكون في لونسومبل ان ايطوال، يعني ما خصهاش تكون اكس لا بويسونس 0 لان اي عدد ا لا بويسونس 0 كيساوي 1 دونك ما خصهاش تكون كي اكس لا بويسونس 0 ولا شي عدد يكون سالب، يعني خصها تكون في لونسومبل ان ايطوال يعني 1 2 3 4 حتى ل 1000 2000 مهم حتى واحد العدد اللي هو حتى بلس لانفيني. لي فونكسيون راسيونيل اللي كيكون فيهم الكسر يعني البسط على المقام. باغ اكزومبل هنا عندي اف دو اكس كتساوي 5 اكس كاري بلس 1 على اكس موان 1، هذه اي كونتينيو سور شاك انترفال انكلو دون دي دو اف، يعني كتحسب دي دو اف ديالها واي انترفال عطاوها لك في ليكزارسيس باغ اكزومبل راه كتكون كونتينيو في ديك الانترفال الا كانت في دي دو اف. ثم لي فونكسيون اللي كتكون اكس اسوسيي كوس اكس ولا سينوس اكس هادو راه سون كونتينيو سور لونسومبل ار. ولي فونكسيون اللي كيكون فيهم لا راسين دو اكس اي كونتينيو سور 0 بلس لانفيني. الا كانت عندك بحال باغ اكزومبل لا راسين دو اكس بلس 3 دونك راها موان 3 بلس لانفيني. كانت عندك اكس لا راسين دو اكس موان 1 راها 1 بلس لانفيني. ولا كانت عندك لا راسين دو اكس بحال هاد ليكزومبل راها 0 بلس لانفيني. اخر فونكسيون هي لا فونكسيون ديال x لانفير طونجونت، هذه كونتينيو سور لانترفال اكسكلو بي سور 2 بلس كابي، هذه ماشي بحال الكوسينوس او سينوس. دونك هادو هما لي 5 فونكسيون اللي خصهم يكونوا عندكم. عندي واحد غومارك باغ اكزومبل شي حاجه غرافيك بحال هاد لا فونكسيون غرافيك من موان لانفيني حتى لبلس لانفيني. هاد لا فونكسيون راه ماشي كونتينيو، راه كونتينيو غير فواحد لانترفال بحال مثلا من هنايا فهاد ادغوات راه كونتينيو غير من ديك لا بارتي حتى لبلس لانفيني والجهه الاخرى غير من ديك لا بارتي حتى لموان لانفيني. دونك راه ماشي كونتينيو سور ار من موان لانفيني حتى لبلس لانفيني حيتاش كتشوفوا هذيك لا فونكسيون ديك لا كورب مقطعه. فاش كتكون لا كورب مقطعه دونك لا فونكسيون راه ماشي كونتينيو في داك لونسومبل كامل. غندوزو لي زوبيراسيون سور لي فونكسيون. عندنا 3 ديال لي زوبيراسيون. عندنا لا سوم، الا لقينا واحد لا فونكسيون بلس واحد لا فونكسيون اخرى مثلا اف بلس جي يعني راه ممكن نحسبوا لا كونتينيتي ديالهم، يعني راه ممكن نخدموا بها. ولا لو برودوي كنلقاو عاوتاني واحد لا فونكسيون فوا واحد لا فونكسيون اخرى ولا واحد الريال الفا فوا واحد لا فونكسيون. ولا لو رابور كنلقاو ان سور جي اي اف سور جي ا كونديسيون ان هذيك الجي خصها تكون ديفيرون دو زيرو، يعني اي نو سانيل با، ما خصهاش تكون كتنعدم. فاش اي حاجه كتكون تحت المقام ما خصهاش تكون فيها زيرو. دونك هاد لي زوبيراسيون راه كاينين. نعطيكم واحد ليكزامبل. عندنا اف دو اكس كتساوي لنا 3 اكس سور اكس كاري بلس 1 بلس سينوس اكس. هادي شنو كنلاحظوا واحد لا سوم دو فونكسيون. عندنا لا فونكسيون راسيونيل اللي هي 3 اكس سور اكس كاري بلس 1 وعندنا واحد لا فونكسيون اللي هي اكس اسوسيي سينوس اكس. وقالوا لنا ان هاد لا فونكسيون خصها تكون كونتينيو سور لونسومبل ار. غادي نجيو ناخذوا هذيك الاولى 3 اكس سور اكس كاري بلس 1 دونك راه كونتينيو سور لانسومبل ار حيتاش فونكسيون راسيونيل. الا جينا نديرو لها دي دو اف غنلقاو بان لتحت اكس كاري بلس 1 خصها تكون ديفيرون دو زيرو، اصلا هي راه كبر من صفر يعني supérieur strictement à 0 و 3x c'est une fonction polynôme دونك راها كونتينيو سور لونسومبل ار. و سينوس اكس كيف ما شفتو قبيله في لي فونكسيون اللي كتكون اكس اسوسيي سينوس اكس راها كونتينيو سور ار. هذه هي لا بارتي 3 سالا لا فيديو
ما تنساوش تابوناو في لاشين وتبارطاجيو الفيديو. et merci pour votre attention.